طبعا انا شايفه كل شعر واغاني ما عنديش مشكله، بس يعني مش هتعبكم شويه، هي قصه قصيره بس يا رب ايه ما تزهقوش مني. القصه بعنوان ثوره شك. اشتقت اليك لكني على غير عادتي قررت المجيء اليك، مخالفه لك كل عاداتي التي اعتدتها معك. لم أخبرك أني في الطريق إليك سأفعل مثلما تطلب مني، سأجعلها مفاجأة. وكنت دائما أحدد موعدا في يوم من أيامي بعينها، أقدم خطواتي وأؤخرها، وأتأكد من استيقاظك أولا، ثم نتفق بعد الساعة سأكون في مكاننا المحدد. أما اليوم نهضت من فراشي وبداخلي نداء يناديك، له قوم ولن أحدث، ستكون مفاجأتي لكم بعد عودتك من السفر. ارتديت ملابسي ونمقت بها حسب الألوان التي تحب أن أرتديها. طلبت سيارة أجرة لأصل إليك في أسرع وقت ممكن، وبالفعل في أقل من نصف الساعة كنت أمام باب شقتك، وقد لمحت سيارتك موقفة على بعد أمتار من العمارة التي تسكن بها. ضغطت جرس الباب مرة، مرتين، 3 مرات بلا إجابة. قد كنت أسمع دبيب قدميك مع أول ضغط على الجرس. أخرجت هاتفي المحمول من حقيبتي وطلبتك. سمعت نغمة موبايلك المميزة لكنك لم ترد. تحولت سعادتي وشوقي إليك في صدري إلى ثورة غضب. أتكون لديك امرأة أخرى؟ إنه يقول إنه يحبني وليس في حياتي غيري. إذا لماذا؟ كاد يغشى علي من كثرة التفكير. جلست على أول درجة من درجات السلم أمام باب شقتك إلى أن استطعت النهوض مرة أخرى. وعند نزول درجات السلم سمعت رنين هاتفي، فنظرت به لأرى من يطلبني، فإذا بك تتصل بي. أين أنت؟ أجبت بنفس السؤال، أين أنت؟ قال أنا بشقتي. قلت له إذا افتح الباب، أنا أمامه. فخرج وقد ستر جسمه ببشكير كبير لم يكد يجفف جسمه كاملا. احتضنني فكنت من شفته. قرأ ما بعيني وعلامات القلق والإجهاد على ملامحي، فضمني لصدره وأحاط رأسي بكفي. دعيها تهدأ، أنا لك، أنا بين يديك، لن ترضيني أي امرأة غيرك، فقط ثقي بي وكفي عن شكوكك. تنحت وأخرجت من صدري ألمي، وارتسمت البسمة على شفتي، وحاوطته بذراعي. ولدت وقتها لو شققت صدري وأدخلت به حتى يهدأ عقلي ويكف عن الشك به. إنه حبيبي الذي يسكنني ويسري في شراييني، إنه زوجي الذي أخفيت عن الجميع أمر زواجي. لكن قلبي ما زال يعارك بصدري من فكرة الشك التي اجتاحته لعدة دقائق تساوي عمرا طويلا. قررت أن ألغي عقلي كما نصحني مرات. سأكون قلبا فقط، سأكون حبيبته فقط، وسيتبعني عقلي في حبي له. لن تكون له سلطة على حبي له. ما أجملها أقصوصة تترنح ما بين الشوق والتشويق وبين مراحل الشك. تقول يا ست الجمال